اساس انهي المباراة هسه، ماكو هيك شيء. اي هاي حطيت هاي الصورة لان هذا دفاع ريال مدريد، هذا فاسكيز ابن الحرام، 4 اهداف بسببك، 4 اهداف بسببك. انا سامع لاعب يتسبب بهدف، هدفين، 4 يا ابن الحرام، خليناهم يردون واحدة من الاربعات. ليش؟ على اي اساس؟ شلون طلعونا احنا نلعب؟ خرب يومك فينيسيوس ومبابي، ضيعتوا فرص، ماكو هيك شيء. لا، هاي مصيدة التسلل راح تطلعنا من الاسلام، راح تطلعني من الدين الاسلامي، ماكو هيك شيء يا اخي. لا، فريق أدى، بس دفاع شوارع، دفاع شوارع من فريق ما يأدي ويلعب غير عنده دفاع تشد بيه ظهرك، لا دفاع الشارع، دفاع زبالة. حسبي الله ونعم الوكيل على هذا الدفاع. اظلوا لا تعاقدون يا اظهره، اظلوا على كرفخال الشايب مقدم اداء انصاب راح، ماكو، انتهت حياتنا على مندي العاهة ابن العاهة.